بسم الله والاب والابن والروح القدس الاله الواحد آمين. امين اسجد لك يا ربي واتخذك الهي وخالقي يا يسوع الحاضر في القربان المقدس اني اتذلل بين يديك واقدم لك ذاتي بجملتها وكل ما انا حاصل عليه امين. اهلنا يا ربنا والهنا بحسب ارادتك الالهي ان نخدمك بطهارة ونقاوة واهتمام وبالبر والأمانة وبقداسة وبلا لوم، لتكن يا رب خدمتنا لراحتك وصلاتنا للطلب منك وتضرعنا لوقارك وندمنا لمصالحتك، لتكن رحمتك وحنانك الإلهية لمحوي آثام شعبك ولغفران خطايا جميع غنم رعيتك التي اخترتها بنعمتك ورحمتك يا رب الكل. الآب والابن والروح القدس الآن وإلى الأبد. بارك يا رب. أنر لنا يا ربنا بنورك وفرحنا بمجيئك ونسر بخلاصك ونشترك بأسرارك، وهب لنا وأهلنا مع جموع السماوين النورين ومع أفواج الملائكة وبأصوات مليئة حمدا نرتل المجد لثالوثك الممجد الخالق ضابط الكل الخالق الذي لا يحتاج إلى خدمة مخلوقيه، خالق النور بنعمته ومنظم الليل بحكمته ومعرفته الإلهية التي لا تدرك من الروحانيين والجسديين يا رب الكل. الآب والابن والروح القدس الآن وإلى الأبد. آمين. اهتفي للرب يا كل الأرض، يا رب خالق النور لك نصعد المجد. اهتفي للرب يا كل الأرض، اعبدوا الرب بفرح يا خالق النور يا رب نصعد المجد. ادخلوا إلى حضرته بترنم، اعلموا أن الرب هو إلهنا، هو صنعنا ولسنا نحن، نحن شعبه وغنم رعيته. احمدوه وباركوا اسمه، لأن الرب صالح وإلى الأبد رحمته وإلى دور فدور أمانته. المجد للآب والابن والروح القدس من الأزل وإلى الأبد آمين وآمين. اهتفي للرب يا كل الأرض، أيها الرب خالق النور لك نصعد المجد. لك يا رب نصعد تصعد كل الخلائق التي خلقتها المجد والحمد، لأنك أنت وحدها نورك الحق نور الحقيقي. وأنر العالم والخليقة بنعمتك ورحمتك يا رب الكل. الآب والابن والروح القدس الآن وإلى الأبد. الساكن في ستر العلي ممجد أنت أيها المسيح مخلصنا. الجالس في ستر العلي وفي ظل القدير يقول للرب أنت معتصمي، وحصني إلهي الذي عليك أتوكل، هو الذي ينقذك من فخ الصياد ومن الوباء الفتاك، يظللك بريشه وتعتصم تحت أجنحته، وحقه يكون لك ترسا ودرعا، فلا تخشى الليل وأهواله، ولا سهما في النهار يطير، ولا وباء في الظلام يسري، ولا آفة في الظهيرة تفتك، يسقط عن جانبك ألوف وعن يمينك الربوات، ولا شيء يصيبك، حسبك أن تنظر بعينيك فتعاين جزاء الأشرار، لأنك قلت الرب معتصمي وجعلت العلي لك ملجأً، الشر لن ينالك ولا تدن الضربة من خيمتك، لأنه أوصى ملائكته بك ليحفظوك في جميع طرقك، لئلا تصطدم بحجر رجلك، تطأ الأسد والأفعى، تدوس الشبل والتنين، أنجيه لأنه تعلق بي،
أحميه لأنه عرف اسمي، يدعوني فأجيبه، أنا معه في الضيق فأنقذه وأمجده، بطول الأيام أشبعه وأريه خلاصي، المجد للآب والابن والروح القدس من الأبد وإلى الأبد آبدين. الساكن في ستر العلي ممجد أنت أيها المسيح مخلصنا، لنصلي السلام معنا. ممجد أنت أيها الرب الإله وعال ملجأ ربوبيتك العجيب، ولا يغذل كل الذين اتكلوا عليك وينادون باسمك القدوس ويتوسلون إليك في كل الأزمنة والأوقات. يا رب الكل، الآب والابن والروح القدس إلى الأبد. آمين. بارك الرب يا نفسي، بك يليق المجد يا الله. بارك الرب يا نفسي. أيها الرب إلهي، لقد عظمت جدا، تسربلت البهاء والجلال، أنت الملتحف بنورك كدائم، الباصب السماء كالستار، الباني علياه على المياه، الجاعل الغمامة مركبة له، السائر على أجنحة الرياح، الجاعل من الرياح رسله، ومن لهيب النار قدامه، المؤسس الأرض على قواعدها، فلا تتزعزع صوتها الغمر لباسا على الجبال وقفت المياه، عند زجرك تهرب وعند صوت غادك تهطل، تعلو الجبال وتنزل إلى الأودية، إلى الموضع الذي حددت لها، جعلت لها حدا لا تجاوزه، فلا تعود وتغطي وجه الأرض، أنت مفجر العيون في الوهاد، فتسيل بين الجبال، تسقي جميع الوحوش البرية، وبها تروي حمير الوحش عرشها، عندها تسكن طيور السماء، وتغرد من بين الأغصان، من عريانك تسقي الجبال، ومن ثمر أعمالك تشبع الأرض، تنبت للبهائم كلأً، ولخدمة البشر خضراً، بإخراج الخبز من الأرض، وخمر تفرح قلب الإنسان، لكي ينظر الزيت الوجوه، ويسجد الخبز قلب الإنسان، تشبع أجار الرب، لك يليق التمجيد أيها الإله، يا عبيد الرب سبحوا، يا عبيد الرب سبحوا، بك يليق المجد لأنك خالق النور، لإسم الرب سبحوا، ليكن اسم الرب مباركا من الآن وإلى الأبد، من مشرق الشمس إلى مغربها اسم الرب مسبح، تعالى الرب على جميع الأمم وفوق السماوات مجده، من مثل الرب إلهنا الجالس في الأعالي، الذي تنازل ونظر إلى السماوات والأرض، ينهض المسكين من التراب ويقيم الفقير من الأقدار، ليجلسه مع العظماء عظماء شعبي، يجلس العاقر البيت أم البنين مسرورة، المجد للآب والابن والروح القدس من الأبد وإلى الأبد آمين آمين. يا عبيد الرب سبحوا، يا عبيد الرب سبحوا، لإسم الرب سبحوا، بك يليق المجد لأنك خالق النور، لنصلي السلام معنا. الرب ملك والجلال لبس، نسجد لك أيها الكائن منذ الأزل. الرب ملك والجلال لبس، لبس الرب العزة وتمنطق بها، والدنيا ثابتة لا تتزعزع، منذ البدء عرشك ثابت، منذ الأزل أنت رفعت الأنهار يا رب، رفعت الأنهار صوتها، رفعت الأنهار عجينها،
أكثر من صوت المياه الغزيرة، بل أكثر عظمة من البحار الطاغية. الرب في العلا عظيم، شهادتك صادقة جدا، ببيتك تليق القداسة. يا رب طول الأيام نسجد لك أيها الكائن من ذي الأزل. سبحوا الرب من السماوات، سبحوه في الأعالي، سبحوه يا جميع ملائكته، سبحيه يا جميع قواته، سبحيه أيتها الشمس والقمر، سبحيه يا جميع كواكب النور، سبحيه يا سماء السماوات ويا أيتها المياه التي فوق السماوات. فإنه هو أمر فخلقت وأقامها إلى الدهر وإلى الأبد. سنة سنة لن تزول، سبح الرب من الأرض أيتها التنانين وجميع الغمار، النار والبرد والثلج والغبار، الريح العاصفة المنقذة لكلمته، الجبال وجميع التلال، الشجر المثمر وجميع الأرض، الوحوش وجميع البهائم، الحيوانات الدابة والطيور المجنحة، ملوك الأرض وجميع الشعوب، الرؤساء وجميع قضاة الأرض، والشبان والعمارة، والشيوخ والأحداث، ليسبحوا اسم الرب، فإن اسمه عالي دون سواه، وجلاله فوق الأرض والسماوات، وقد عظم قوة شعبه، فتسبح في أفواه جميع أقصيائه. ولبني إسرائيل الشعب القريب منه، سبحوا الله في قدسه، سبحوه في جلد عزته، سبحوه لأجل مآثره، سبحوه لأجل وفرة عظمته، سبحوه بصوت البوق، سبحوه بالعود والكنارة، سبحوه بالدف والرقص، سبحوه بالأوتار والمزمار، سبحوه بصنوج الرنين، سبحوه بصوت الهتاف، وكل نسمة تسبح الرب، تسبح الرب كل الشعوب، وتسبحه كل الأمم، لكثرة نعمه علينا. حقا هو الرب إلى الأبد، المجد للآب والابن والروح القدس، من الأبد وإلى الأبد آمين. سبح الرب يا كل الأرض، لك نسعد المجد يا خالق النور. السلام معنا. المجد لله في العلا، المجد لله في العلا، وعلى الأرض السلام، والرجاء الصالح لبني البشر. نسجد لك، نمجدك، نعظمك، الكائن من الأزل، الطبيعة التي لا تفهم، الآب والابن والروح القدس، مليك الملوك ورب في نور جلاله، الذي لم يراه إنسان ولا يستطيع رؤيته، وحده قدوس، وحده قوي، وحده لا مائد. نسجد نشكرك بواسطة يسوع المسيح مخلص العالم وابن العليم، حمل الله الحي، حامل خطايا العالم،
إقبال طلباتنا أنت تتجه أبصارنا يسوع المسيح المجد لله أبيك ولك وللروح القدس إلى مدى أنت يا رب حقا باعث أجسادنا ومخلص نفوسنا وحافظ دائم لحياتنا، لك ينبغي أن نشكر ونسجد ونسبح كل حين يا رب الكل إلى الأبد. أرمق الخن شبح كل عمال لها حيا قديشا آلها قديشا حيثانا قديشا لا ما يوثى إثرا شالا ما يوثى إثرا حمالين قدي شالا قدي هادئين وخاشعين وصلوا السلام معنا. فليأتي يا رب روحك القدوس ويستقر على قربان أولادك وبناتك هذا وليبارك وليقدسه، ليكون لنا يا رب غفرانا للذنوب وصفحا عن الخطايا ورجاء عظيما القيامة بين الموتى وحياة جديدة في ملكوت السماء مع جميع الذين أرضوك. وعلى كل هذا التدبير العظيم العجيب الذي حققته لنا نحمدك ونمجدك دوما في كنيستك المفتداة بدم مسيحك الكريم. بألسنة منطلقة ووجوه نيرة نصعد لك التسبيح والوقار والحمد والسجود الآن وكل أوان وإلى أبد الآبدين. المسيح سلام العلوين وأمان البشر وطيب الأمن والسلام في أقطار المعمورة وفي كنيستك المقدسة جميعا وازل الحرب عن وجه الأرض واهد الشعوب المتخاصمة الداعية إلى العمق فنعيش حياة وديعة بنقاوة وتقوى. عطرنا ربنا وإلهنا
برائحة محبتك الزكي، واغسلنا به من أدران الخطية. أيها الراعي الصالح الذي خرج باحثا عنا فوجدنا وسرا برجوعنا، اغفر لنا خطايانا التي نتذكرها والتي لا نتذكرها بنعمتك ورحمتك. آمين. بارك يا رب. تقربنا يا ربنا وإلهنا رحمة نعمتك من هذه الأسرار المقدسة، ونحن غير مستحقين. حقا نحن غير مستحقين. تقربنا يا ربنا وإلهنا رحمة نعمتك من هذه الأسرار المقدسة من جسدك ودمك. بسم الله الأب والابن والروح القدس إلى الأبد. يرسم الدم الثمين بجسدي ربنا يسوع المسيح الغافر. بسم الأب والابن والروح القدس إلى الأبد. آمين. يرسم الجسد المقدس بدم ربنا يسوع المسيح المحيي. بسم الأب والابن والروح القدوس إلى الأبد. آمين. تطرش وتقدش وتكمر واشتملي وتحاب ذهب كل عدالة ولا بدل. المجد للآب والابن والروح القدوس، أنا هو الخبز السماوي وحدي. خذ كل يا عبدي، كل من يأكلني روحي له أفدي، للأبد يحيا هذا هو قصدي. نعمة ربنا يسوع المسيح ومحبة الله الآب وفرح الروح القدس ليكن معكم مع وإلكم وأولادكم وبناتكم دائما الآن وكل أوان وإلى أبد الآبدين. آمين. لنقترب كلنا بالتقوى والإجلال لتناول جسد مخلصنا ودمه الكريم، نتذكر آلامه ونتأمل في قيامته بقلب نقي وإيمان حق، ونتقبل إذن موهبة الحياة الأبدية بحب كبير وتواضع عميق، ونشترك في أسرار الكنيسة بصلاة نقية وبتأثر بالغ وبثقة التوبة، نندم على خطايانا طالبين الرحمة والمغفرة من الله رب الكل ومسامحين أخوتنا على زلاتهم. يا رب اغفر خطايانا وزلاتنا، ومنقينا نياتنا من الخلافات والخصومات. يا رب اغفر خطايانا وزلاتنا. ونفوسنا صافية من كل حقد وعداء. يا رب خطايانا وزلاتنا. نتناول القربان فنتقدس بالروح القدس. يا رب خطايانا وزلاتنا. نشترك في الأسرار بالمصالحة والوفاق المتبادل. يا رب خطايانا وزلاتنا. لتكن لنا يا رب هذه الأسرار لقيامة أجسادنا وخلاص نفوسنا وللحياة. لنصلي السلام معنا. اغفر يا ربنا وإلهنا بحنانك خطايانا وزلاتنا، وقدس شفاهنا بنعمتك،
وأهلنا يا ربنا وإلهنا أن نقوم أمامك على الدوام بلا عيب، بقلوب نقية ووجوه نيرة، وبالدالة التي وهبتنا إياها برحمتك ندعوك كلنا سوية. وهكذا نقول: أبانا الذي في السماوات، ليتقدس اسمك، ليأتي ملكوتك، لتكن مشيئتك كما في السماء كذلك على الأرض، أعطنا خبزنا كفافنا اليوم، واغفر لنا خطايانا كما نحن أيضا نغفر لمن أخطأ إلينا، ولا تدخلنا في التجربة ولكن نجنا من الشرير، لأن لك الملك والقوة والتسبيح إلى أبد الآبدين. آمين. السلام معكم. معك ومع روحك. القدس يليق بالقديسين تماما، واحد هو الآب القدوس، واحد هو الابن القدوس، واحد هو الروح الحي القدوس، المجد للآب والابن والروح القدوس إلى الأبد. سبحوا الله المجد له في كنيسته، وعلينا رحمته وحنانه في كل الأزمان والأوقات. أخوتي وأخواتي الأعزاء، تناول القربان راح يكون بعد البركة الأخيرة، وراح يكون بهاي الطريقة. الإيد اليسرى راح تكون على الإيد اليمنى، بلا ما نلمس جسد ربنا ناخذه بهاي الطريقة. ورا ما ناخذ جسد يسوع المسيح نخرج من الأبواب الجانبية. أطلب منكم بأن كلنا نطلع مباشرة إلى سياراتنا بعد ما ناخذ القربان المقدس. أطلب من ربنا وإلهنا بأنه يحمينا دائما. يا إلهي يسوع، إني أؤمن بأنك موجود في القربان المقدس، وأحبك فوق كل شيء، وأشتهي قبولك في نفسي. وإذ لا أستطيع الآن أن أتناولك، فأطلب منك أن تأتي إلى قلبي روحيا. إني أعانقك كأنك أتيت إلي واتحد كليا بك، فلا تدعني أنفصل عنك أبدا. آمين. يا إخوتي، إن الكنيسة تقول: تناولوا جسد الابن واشربوا كأسه بهما، بارخ مار. نحن الذين اشتركنا بنعمة الروح القدوس واقتربنا في تناول هذه الأسرار المجيدة المقدسة المحيا للأحياء، لنشكر معا الله واهبها. صلي السلام معنا. ذاك الذي باركنا بكل البركات الروحية في السماء بيسوع المسيح ربنا، وأعطانا جسده ودمه وعربون الحياة الأبدية، هو يبارك عوائلنا ويحفظ أولادنا وبناتنا ويقدس شعبنا. ذاك الذي حضر وتنعم بقوة هذه الأسرار المجيدة المقدسة المحية الإلهية، وبعلامة صليبه الحي الماراني، وبشفاعة البتول مريم والقديس جورجيس، لتكونوا مصونين ومحفوظين من كل أذية
خفية وظاهرة الآن وكل أوان وإلى أبد الآبدين. قدس أجسادنا بجسدك المقدس، واغفر ذنوبنا بدمك الكريم، وطهر ضمائرنا بحنانك أيها المسيح، رجاء طبيعتنا إلى الأبد.